السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نحاول نستعدوا للدوفوار ديال الفونكسيون بالنسبه للبروميير باك. في هذا ليكزارسيس غادي نحاولوا نديروا واحد الدوره على الكور لونسومبل دو ديفينيسيون لا مونوتوني لو تو دانكرواسمون، وغادي نشوفوا حتى الكومبوزيسيون ديال دو فونكسيون كيفاش نقدروا نخدموا بها. اول كيسيون غنشوفوا لونسومبل دو ديفينيسيون، كيفاش غادي نحدوا لونسومبل دو ديفينيسيون. الوغ قلنا باش نحدوا لونسومبل دو ديفينيسيون الا كان عندنا الغاسين او لا كانت عندنا الكسر، يعني الا كان عندنا بحال هكا الكسر فونكسيون راسيونال كنشوفوا. الوغ هنا باش نحدوا لونسومبل دو ديفينيسيون قلنا كاينين جوج الحالات الحساسه خصنا نبقى نردوا لهم بال. الوغ الكسر خصنا نشوفوا الدينوميناتور يعني المقام، وخصنا نشوفوا الا كان عندنا الغاسين كنشوفوا اللي وسط الغاسين انه يكون سوبيريور ايغال ا زيرو، وهنايا قلنا خص الدينوميناتور خص يكون ديفيرون دو زيرو. الوغ هادشي بالنسبه للدومين دو ديفينيسيون. في هاد الحاله خصني نشوف هذاك الدينوميناتور واش كينعدم في شي بلاصه. الوغ في ديك لو بوين اللي كيكون كينعدم فيها هي اللي كتكون خارجه من لونسومبل من ار، يعني اللي كتحدد لنا الدومين دو ديفينيسيون. الوغ كيفاش غنحددو؟ غيكون كناخذ واحد الاكس من ار، وكنجيو هنا كنقولوا بلي اكس او كاري بلس اكس بلس 1 خصو يكون ديفيرون دو زيرو. الوغ باش نخدموا بهاد ليكواسيون نشوفوا فين كتنعدم هو الاول. الوغ غادي ندير لها نعرف الحلول ديالها. فاش كنعرفوا الحلول ديال ايكواسيون دو دوزيام دوغري كنديروا ديتيرمينون. الوغ هنا غادي نجي نحسب ديتيرمينون اللي هو بي او كاري موان 4 ا سي. شنو كيساوي بي؟ هنا هي 1. الوغ 1 موان 4 فوا ا هي ا 1 و سي هي 1، يعني 4 1 موان 4 تيغال موان 3. الوغ هنا لقيت دينوميناتور انفيريور ا 0. شنو كيعني هادشي؟ يعني هاد ليكواسيون ما عندهاش حلول. شنو كيعني ما عندهاش حلول؟ يعني ما عندناش واحد العدد اللي غنعوضوه في هاد ليكواسيون غنلقاو كيساوي 0. يعني في اخ كامله ما كاينش شي عدد غادي نعوضو في هذيك اكس وغنلقاه كيساوي 0. يعني شنو كيعني؟ يعني شنو كاين؟ دونك ما كاينش شي عدد اللي كينعدم. دونك شنو هي لونسومبل دو فاش ما كنلقاو حتى شي عدد اللي في داك الشرط اللي حنا ما بغيناش، كنقولوا بلي دومين دو ديفينيسيون هي ار. داكوغ؟ دونك هنا غتقولوا هنايا لونسومبل دي سوليسيون كتساوي لونسومبل في. دونك ما عندناش فاش كينعدم، دونك دومين دو ديفينيسيون تيغال ار. Deuxième question, on a montré que quel que soit x appartient d de f اللي حنا حددناه ونحطوه هنايا باش نحتاجوه هي r. قلنا كيف ما كان x كنسميه d de f خصنا نبينو هاد التأطير هذا. الوغ كيفاش كنبينو التأطير؟ كنقسموه على جوج. غنجي نشوف هاد البارتي بوحدها وهاد البارتي الثانيه بوحدها. الوغ غادي نجي في الاول هنا غندير f de x moins 1. كيفاش خصها تكون؟ الوغ الا جبت اف دو اكس موان هادي خصها تكون هادشي كبر من صفر باش نلقاو بلي اف دو اكس اكبر او يساوي موان 1. والحاله الثانيه خصنا ندير اف دو اكس موان 1 سور 3. كيفاش خصنا نلقاو الاشاره؟ الوغ هنا عندي اف دو اكس جبت ناقص 1 على 3، دونك خصني نلقاها اصغر من الصفر باش تحقق ليا هاد الطرف هذا. داكوغ؟ الوغ عندي ا صغر من بي، ا ناقص بي كتكون اصغر من 0. دونك بحال هادشي اللي بغينا نديرو حنايا. دونك غنديرو هاد الحسابات ديالنا وخصنا نلقاو لو سين هنايا نيجاتيف وهنا لو سين بوزيتيف وغادي نشوف. الوغ هنا غادي نجي نحسب. هنا خصني نبين بلي اف دو اكس بلس 1. دونك شنو هي اف دو اكس؟ هي اكس على اكس او كاري بلس اكس بلس 1 بلس 1. نوحد المقام بلس 1. بالنسبه لهاد الدينوميناتور ديجا عرفنا بلي راه سوبيريور ا 0، يعني من الاول فاش كنا بغينا نحددو دومين دو ديفينيسيون بقى لي نعرف غير المقام باردون البسط الفوق x بلس. الوغ هنايا غادي نضربو في x او كاري بلس x بلس 1. مزيان. شنو غتساوي؟ يعني ندير x ولا عندي x هي 2x. دونك x او كاري بلس 2x بلس 1 على x او كاري بلس x بلس 1. هنا فوق عندي متطابقه هامه ديال a au carré plus ab plus b au carré. Donc il y a x plus 1 au carré على x au carré plus x plus 1
الوغ كيفاش باينه باردون كيفاش دايره الاشاره هنايا. عندي قلنا دينوميناتور سوبيريور زيرو دابخي الكيسيون الاول، و كي داير البسط مجتبقه هامه اي حاجه او كاري راه اكبر من صفر. دونك هذا اكبر او يساوي صفر، هذا اكبر قطعا من صفر. دونك راه اف دو اكس موان 1 supérieur ou égal à 0. هادشي كيعني بلي اف دو اكس supérieur ou égal à moins 1. كنديو هاد moins 1 هنايا صافي. انا بينت لا بارتي الاولى. ندوزو لا بارتي الثانيه على x au carré plus x plus 1 moins 1 sur 3. alors نوحدو المقام غيتوحد لينا. دونك كضرب لي 3 في هنايا x plus 1. داكوغ هنايا x غنضربها في 3 دونك كتولي عندي 3x بلس باردون عندي هنا موان. ردوا البال لهاد الموان دا كنت نساو موان x au carré موان x موان 1. دونك شنو غتولي عندي هنايا؟ غنجيب هاد اللي فيها او كاري نجيبها هنا. دونك موان x au carré عندي 3x موان x هي بلس 2x موان 1 على 3 عامل x au carré بلس x بلس 1. الوغ شوفوا معايا هنايا حتى هادي راه مشتبقه هامه، يكفي فقط انني نعمل الفوق بالموان باش تبان لكم. دونك غنعمل موان نخرجو هي x au carré موان 2x بلس 1. ردوا البال الاشاره على 3 عامل x au carré بلس x بلس 1. مزيان. هنا عاوتاني بحال قبيله مشتبقه هامه، هاد المره عندي x موان 1 au carré على x au carré باردون 3. الوغ 3 اكبر من صفر، 3 راه عدد اللي هو بوزيتيف. هنا عندي هذا بوزيتيف دونك سوبيريور ايغال زيرو، وهنايا انفيريور ايغال زيرو سوبيريور ستريكتومون باردون. الوغ كلشي بسبب هذا الموان هو اللي بدل لينا الاشاره. دونك هنا لقينا بلي اف دو اكس ناقص 1 على 3 انفيريور زيرو. هادشي كيعني بلي اف دو اكس انفيريور 1 سور 3. وغديروا مثلا هذه هي 1 وهذه هي 2 نقولوا دابخي 1 2 le résultat est vrai. Question 3a. Soit x, y de réel tel que x différent de y. Montrer que هاد المتساوية هادي f de x ناقص f de y على x ناقص y. هذا دونك اشنو خصنا نديرو هنا؟ ندوزو نحسبو. وما ديك كتبتها هنايا حيت اي سؤال كتجاوبوا عليه خصكم تدخلوه في المعطيات ديال التمرين. يعني فاش غنجيو مثلا نخدم ليكزارسيس ضروري نشوف شنو هما المعطيات اللي عندي قبل هما اللي كنستعمل حيت شنو هما اكزارسيس. يعني بحال كيعطيك واحد المعطيات ومن دوك المعطيات انت كتخرج على حساب داكشي اللي قريتي بالدرس كتستعمل دوك المعطيات باش تخرج الريزولطا. دونك اي كيسيون كتجاوبوا عليه ما تنساوش، يعني ماشي صافي جاوبنا عليه ونسينا، جاوبنا عليه الا وغنستعملوه في لي كيسيون اللي جايين. دونك غنجي نحسب دابا هادي f de x moins f de y على x moins y كتساوي. الوغ هنا شنو غادي ندير؟ عندي f de x هي هادي x بقى يعني المجهول هو x نيت. حيد هادشي باش يبان مزيان. دونك هنا غنجي ندير x على x au carré plus x plus 1 moins f de y. في بلاصه x غنحط y. دونك y على y au carré plus y plus 1. نجيو الدينوميناتور عندنا باردون على x moins y. دونك x moins y مزيان. الوغ هنا غادي نجي نوحد المقام الفوق، غتولي عندي x au carré plus x plus 1 عامل y au carré plus y plus 1. ضربت المقامات بجوج بعضياتهم والفوق غتولي عندي x عامل y au carré plus y plus 1 ناقص y عامل x au carré plus x plus 1. داكوغ على x moins y. فاش كيتوحد المقام تقدروا ترجعوه لتحت حيت عندك a على b على c على d اللي ما غادي يديروها باش ما تنساوهاش كتعطينا a على b فوا c وكنرجعوا d الفوق. داكوغ دونك انا عندي هنا المقام الاول المقام الثاني كيوليو عندي في الميم لين. دونك انا شنو غتولي عندي
تولي عندي إكس موان إيكغيك عامل لإكس أو كاري بلس إكس بلس أن عامل إيكغيك أو كاري بلس إيكغيك بلس أن. المهم تقريبا قرب شويه، هاد جوج كاينين ولكن إكس موان إيكغيك ما كايناش. المهم غنشوف كي غنديرو ليها. هنا غادي نجي نبسط، تولي عندي إكس إيكغيك أو كاري بلس إكس إيكغيك بلس أن موان إكس أو كاري إيكغيك موان إكس إيكغيك موان إيكغيك. مزيان. شوفوا عندي هنا بلس إكس إيكغيك موان إكس إيكغيك، وحدة تهنيت منها مشات. الوغ نجي هنايا أتبقى لي هادي إكس إيكغيك أو كاري، نجيب وحدة موان إكس أو كاري إيكغيك، وهنايا شي حاجة نسيتها باردون، هنا راه بلس إكس ماشي بلس أن تلفت. الوغ بلس إكس موان إيكغيك على قلنا المقام كيف ما درناه. الوغ دابا نحاول الفوق بانت لي خصني نعمل. هنا عندي اكس إيكغيك، المهم هنا عندي إيكغيك شيطه وهنا عندي اكس شيطه، غنشوف كي غندير له. الوغ هنا تولي عندي اكس إيكغيك عاملاش، هنا شاط لي إيكغيك وتما شاط لي اكس. مزيان. وهنا عندي زائد اكس إيكغيك، درت لها غير اقوى صافي، يعني راه هي نفسها هذه. باردون مو. الوغ هنا على اكس موان إيكغيك ما نكتبش هادشي نفسو. دونك شنو غنديرو هنايا؟ هادي راه نفسها غير الموان، دونك غنخرج لو موان، تولي عندي موان اكس إيكغيك عامل اكس موان إيكغيك بلس اكس موان إيكغيك على اكس موان إيكغيك مضروبه في الشي الاخر، راه نفسو. دونك هنا غتولي عندي الفوق شنو غتولي عندي اكس موان إيكغيك عامل، هنا شاط لي واحد وهنا شاط لي موان اكس إيكغيك. فوالا هاني عملت الفوق، والتحت عندي معمل باكس موان إيكغيك، غيمشي لي هذا مع هذا وغتبقى عندي لو ريزولطا اللي هما بغاو. اي فوالا. دابا غادي ندوزو لبي. شنو قالنا بي؟ عندي لي كيسيون 3 فيها ا و بي، يعني فاش كتكون كيسيون جامعه ليا دو زعما سوجي لك كيسيون اللي داخلين فيهم فكيكون عندهم علاقه. في بي قالوا لي اون ديدوير، فاش كيقول لك اون ديدوير يعني شوف داكشي اللي درتي قبل. اون ديدوير لا مونوتوني دو اف sur chacun des intervalles suivants اللي هو les intervalles 1 plus l'infini ou moins 1 1. D'accord. Alors déduire اشنو هادشي اللي حسبنا قبيله؟ هذا هو لو طو داكرواسمون. ديجا شفناه في لو كور. شنو كيعطينا لو طو داكرواسمون؟ هو اللي تيعطينا الخبار واش الفونكسيون كرواسونت ولا ديكرواسونت. Alors le taux d'accroissement قلنا الا كان supérieur à 0 donc la fonction est la monotonie ديالها croissante. الا كان هاد تي هو هاد لو طو inférieur à 0 يعني نيجاتيف فكتكون هنا لا فونكسيون ديكرواسونت. دونك دابا حنا راه حسبنا لو طو داكرواسمون، دابا خصنا نعرفو غير لو سيني ديالو. عطاوني ديجا ما عطاونيش يعني فشي انترفال اللي هو كبير بزاف، عطاوني دوز انترفال محدين. دونك انا نجي غنخدم على هاد لي دوز انترفال. اول حاجه نشوفو الدينوميناتور، هاد المقام اللي عندنا شنو كنا بينا قبيله؟ بينا بلي كو سوا x appartient à r x au carré plus x plus 1 supérieur strictement à 0. علاش؟ لاننا كنا حسبنا déterminant ولقيناه inférieur à 0 اللي كيعطي بلي لونسومبل دي سوليسيون هي لونسومبل فيد، وكيعطينا بالنسبه للطابلو دو سين في هذه الحاله هذه ديال x au carré plus x plus 1. هنا x من موان لانفيني حتى بلس لانفيني كيكون اشاره ا لو سين دو ا. وشنو هو ا عندنا في هذه الحاله؟ هو هذا واحد كيداير واحد بوزيتيف، دونك هنا الاشاره عندي بوزيتيف. دونك ها كيفاش داير لو سين ديال هاد ليكواسيون هادي في ار كامله. هنا راه ميم شوز، غير في بلاصه انا ما نسمي اكس سميتو ايكغيك، حتى ايكغيك حتى هو ريال، حتى هذا ايكغيك كينتمي لار. دونك راه نفس الحاجه حتى هي كتطبق عليه. شنو درنا لحد الساعه؟ بينا بلي الدينوميناتور او بينا بلي المقام اكبر من الصفر. شنو باقي ليا؟ ان نبين
البسط. دونك البسط هو اللي غيحكم ليا على لو سين. دونك غادي بالنسبه للبسط غادي نقسم الخدمه كيف ما قالوا لي sur 1 plus l'infini كي دايره x. دونك غناخذوا x كتنتمي هنا و y كتنتمي لهنايا. داكوغ. الوغ عندي x غتكون supérieur ou égal à 1 et y supérieur ou égal à 1. الوغ هنا عندي جوج دو نومبر اللي كي سون بوزيتيف. الا ضربتهم غتبقى عندي ميم شوز، يعني عادي نقدر نضربهم، القانون عطاني هاد الحق هذا. دونك x y supérieur ou égal à 1. مزيان. شنو بغيت انايا 1 moins x و y. دونك غادي ندي هادي للجهه الاخرى، اولا تقدروا تضربوا مثلا في ناقص. الا ضربتو في ناقص كتقلب، دونك كتولي عندك ناقص x y inférieur égal à moins 1. دونك كنجيبو 1 لهنا كتولي عندي 1 moins x y في هاد الحاله inférieur ou égal à 0. دونك في هاد الحاله كي دايره لا فونكسيون فهي décroissance. Donc sur 1 plus l'infini, f est décroissante. دابا نشوفو الثانية sur moins 1. alors هنا شوفوا عندي هاد القضية هادي، عندي moins 1 وعندي y moins 1. واش نقدر نضرب x و y في هاد التأطير؟ ما نقدرش. علاش؟ لان هاد المجال فيه لا بارتي بوزيتيف وفيه لا بارتي نيجاتيف. الا بالنسبه لا بارتي بوزيتيف ما عنديش مشكل، ولكن بالنسبه لا بارتي نيجاتيف لا، تما مشكل. يعني خصنا نشوفوا كيفاش غادي نقدروا نحلوها. من حسن الحظ ديالنا اننا هنا نفس النومبر اللي هو 1 غير موان 1 و 1. وشكون هو التأطير اللي كتكون بين ناقص و داك العدد نفسه؟ هو لا فالور ابسولو اللي عقلتو عليها. دونك هنا نقدر نجي نقول بلي لا فالور ابسولو دو x انفيريور ا 1، وهنا نقدر نقول بلي لا فالور ابسولو دو y انفيريور ا 1. نفس الكتاب. هنا عاوتاني لا فالور ابسولو كتعطيني الحق انا ندير الضرب. فهمتوا؟ دونك غادي نجيبو تخريجه من لا فالور ابسولو. علاش؟ حيت عندي نفس العدد. الا لقيتو مثلا واحد لانترفال ديال موان 8، شنو هادو هادي موان 8 باغ اكزومبل 10، يعني دو نومبر كي سون ديفيرون، هنا غديروا ديجونكسيون ديك، يعني فصل الحالات. غديروا لا بارتي نيجاتيف وغديروا لا بارتي بوزيتيف وتدرسوا فيها على خاطركم. داكوغ. الوغ هنا عاد غادي نجي ندير، نقدر نضرب x y كتولي عندي لا فالور ابسولو دو x y انفيريور او ايغال 1. مزيان. دونك دابا شنو بغيت؟ هادي نقدر عاوتاني نفككها نرجع كي كنت، هي موان 1. انا شنو بغيت؟ قلنا بغينا 1 موان، يعني غادي نضرب في موان تعطيني موان 1 نفسها. غنضرب في الموان غنقلب الترتيب، وفاش غنقلب هاد موان 1 غتولي هي 1 غتمشي لينا، وهاد 1 غتولي هي موان 1 وغتجي لينا. كتبان بحال ما درنا والو، ولكن حنا راه ضربنا وقلبنا الترتيب. الوغ هنا غادي ندخل 1، دونك غتولي عندي 1 موان اكس y بين 0 و 2. حنا بغينا غير هاد لابارتي. عندي 1 موان اكس y كبر من 0 في هاد الحاله، دونك هنايا سور موان 1 كي دايره اف كرواسونت. الوغ لا كيسيون 4 هنا غادي يدخلوا عندنا واحد دو فونكسيون اللي هو جي دو اكس و اش دو اكس. هنا غادي نبداو لو نوسيون ديال كومبوزيسيون ديال دو كومبوزيسيون دو فونكسيون. الوغ شنو قلنا لي اول حاجه؟ قال لي ديتيرميني دي دو جي. دونك غناخذ انا غير هادي وغادي ندير ليها دومين دو ديفينيسيون. مزيان. كي دايره عندي هاد لا فونكسيون ايراسيونيل فيها الغاسين. الوغ اي فونكسيون فيها الغاسين كيفاش كنديروا نحسبوا دومين دو ديفينيسيون ديالها؟ كنمشيو كنقولوا دي دو جي كتساوي كلكو سوا اكس ابارتيان ا ار x plus 1 خصها تكون supérieur à égal à 0. D'accord? Donc, quel que soit x appartient à R, x خصها تكون supérieur ou égal à moins 1. Alors, شنو كتساوي دي دو جي في هاد الحالة؟ هي moins 1 plus l'infini.
Voilà. وقالوا لي في même question tracer la courbe de G dans un repère orthonormé OIG. يعني في معلم منتظم متعامد ممنظم كيف كيقول. داكوغ. الوغ هنا كيفاش غنرسمو؟ ديجا شفنا الرسم ديال الفونكسيون اللي هي irrationnelle. دونك بالنسبه للطابلو د فارياسيون ديالها فكتكون بوزيتيف من هنايا اللي هي من موان 1 ماشي باردون بوزيتيف ولكن كروسونت من موان 1 حتى لبلوس لانفين. داكوغ. دونك هنا في الرسم ديالها كتبدا من الموان، هذه هي موان 1، دونك كتجي وكتبقى غادا بحال هكا. غتشوفوا لو بوين فاش غيتقاطع مع هذا، دونك تقدروا تحسبوه فاسيلمون. غتشوفوا غتحلوا المعادله اف دو اكس غتحسبوا اف دو 0 وغتعطيكم y اللي كتقاطع فيه هاد لا كوب. داكوغ. قبل ما نبدا خصنا نشوف شنو هي دي دو دومين دو ديفينيسيون دو اش. الوغ هنا الا شفتو كتبت لكم جيرون اف دو اكس هي الكتابه ديال جي ديال اف دو اكس. الوغ اي فونكسيون مثلا اف دو اكس شنو خصنا نعطيو هاد لا فونكسيون؟ خصنا نعطيها دي نومبر اكس اللي كي دايرين هاد لي نومبر ابارتيان لدي دو اف دومين دو ديفينيسيون. يعني اي فونكسيون كتقول لي كتيجي انا ما تعطينيش اي حاجه، عطيني غير لي نومبر اللي انا كنقبل اللي داخلين في الدومين دو ديفينيسيون ديالي. شنو كتعني الدومين دو ديفينيسيون؟ يعني انا باش تعطيني هذاك لو نومبر انا غنقدر نعطيك ايماج. كاينين دي نومبر اللي غنعطيهم لدي فونكسيون ما عندهمش دي زيماج، دونك كنسميو هذوك لي نومبر ما داخلينش في الدومين دو ديفينيسيون. دونك دابا خصنا نشوفو عندي اف دو اكس. شنو هي دي دو اف؟ كتساوي ار. دونك هاني شفت دي دو اف كتساوي ار. دابا غادي نشوف واش الاف ديال هاد ار هادي يعني لي زيماج دو اف واش داخلين في جي. دونك شنو هي الدومين بعدا دو جي؟ الدومين دو جي هو موان 1 بلس لانفيني. ها دونك خصني نعرف بلي زيماج ديال اف دو اكس خصهم يكونوا غير في هاد من موان 1 بلس لانفيني. و دابخي الكيستيون 2 دابخي 2 اشنو لقينا اف دو اكس داك المعطى اللي قلت لكم غادي نحتاجوه من موان 1 ل 1 سور 3. يعني لي زيماج ديال اف اولا تقدروا لي زيماج دو اف كيفاش دايرين؟ فهما قلنا كيكونوا غير من موان 1 1 سور 3. وكي داير موان 1 سور 3 انكلو دون موان 1 بلس لانفيني. داكوغ. الوغ هاني دابا عرفت بلي جي لي زيماج ديال اف داخلين في الدومين دو ديفينيسيون دو جي. مزيان. دونك دابا شنو هو الدومين دو ديفينيسيون دو اش اللي هو لونطري الاول هو ار. دونك حيت لقينا بلي اكس كنعطيوها لي نومبر من ار ولكن كتعطينا فقط غير من موان 1 سور 3 اللي هي انكلو في موان 1 بلس لانفين. دونك ما عندناش مشكل. دونك دي دو اش تيغال ار. نعاودو نديرو مراجعه خفيفه. جي ديال اف دو اكس هنا انا غادي ندخل ار. شنو غتعطيني ار بهاد لا فونكسيون؟ غتعطيني غير موان 1 سور 3. وهاد لا فونكسيون شنو قالت لي؟ انا كاينه غير من موان 1 بلس لانفيني اللي تعطيني هادي داخله في هادي. دونك ماشي مشكل. دونك هاد جي كيكون عندها صور فاش كنعطي اي اف كنعطيها ار. فهمتوا؟ وي حاولت نبسط لكم شويه هنا. دابا غادي نجيو للحساب. غنحسب جي دو الوغ كتساوي جي ديال اكس على اكس او كاري بلس اكس بلس 1. دونك كتساوي الغاسين دو اكس على اكس او كاري بلس اكس بلس 1 بلس 1. نوحد المقام تعطيني اكس او كاري بلس اكس بلس 1 على اكس الفوق وغنضرب الاخر واحد في داك الدينوميناتور تعطيني غاسين اكس او كاري بلس 2 اكس بلس 1. الوغ هنا غنلقى متطابقه هامه. اوكي باينه. دونك
x plus 1 au carré على x plus 1. نقدر نفرق الغاسين، دونك كتبقى عندي x au carré x plus 1 au carré باردون، ولتحت غاسين x au carré plus x plus 1. الوغ شنو كنعرفو؟ ردوا البال، الغاسين ديال x au carré راه هي لا فالور ابسولو دو x. هذا فقط تذكير، كاين اللي كينسى بزاف المرات كيجي وكيدير ديريكتومون كيساوي x. ديروا لها هكا باش تعقلوا عليها. دونك كتساوي x plus 1. اخر سؤال قلنا on déduire la monotonie de h sur 1 plus l'infini et sur moins 1. alors كنعرفوا بلي h هي la composition de deux fonctions f و g، وديجا كنا عارفين لي مونوتوني ديالهم، دونك غتكون عندنا القضيه سهله. كيفاش كنحددوا لا مونوتوني ديال كومبوزيسيون؟ الوغ غنشوف عندي h هي جي غون اف، دونك كنبداو ب اف هي الاولى. دابا غنجي هنا غنشوف 1 بلس لانفيني، وهنا غادي نشوف موان 1. داكوغ، كنبداو قلت لكم بهذه اللي كتكون في الاخر. دونك كي دايره اف ديجا كنا بيناها بلي ديكرواسونس في هذا المجال. شوفوا لي كيسيون اللي قبل بيناها بلي اف ديكرواسونس في هذا المجال. دونك دابا غادي نشوفوا جي كي دايره في المجال ديال اش، المجال اللي كتعطيه لينا اف. دونك الصوره ديال 1 بلس لانفيني خصنا نشوفوا جي كي دايره لا مونوتوني ديالها في ليماج اللي كتعطينا هذه، وكي دايره ليماج ديال هذه فهي انكلو في موان 1 sur 3 d'après هاد لا كيسيون. دونك هادي انكلو في موان 1 sur 1 موان 1 sur 3، وديجا كنا قلنا جي قلنا بلي كرواسونت في موان 1 بلس لانفيني. دونك في هذا حتى هو انكلو في داك المجال، دونك كتكون هنايا كرواسونت. دونك كي دايره جي غون اف ديكرواسونت في هذا المجال اللي هي اش. داكوغ، دابا نشوفوا لا بارتي الثانيه. كنمشيو عاوتاني كي دايره اف في هذا المجال فهي كرواسونت. غادي نمشي للصوره ديال هذا المجال هذه اللي هي اف ديال موان 1. ديما قلنا نفسها هي من موان 1 sur 3. كي دايره جي في هذا المجال اللي هو موان 1 sur 3 اللي هو داخل في هذا موان 1 بلس لانفيني فهي كرواسونت ديما، جي تاهي كرواسونت. دونك جي غون اف كتكون كرواسونت حيت عندهم ميم مونوتوني، اللي كتعندهم ميم مونوتوني كتكون كرواسونت في هذا المجال اللي هما قالوا موان 1، وهنايا في المجال 1 بلس لانفيني. داكوغ، هذه قلنا هي اش. اي فوالا هكا كيفاش نحددوا لا مونوتوني ديال كومبوزيسيون. كنبداو بالاخرى كنشوفوا ليماج اللي يعني المجال اللي كيتعطينا هذيك لا فونكسيون هو اللي كنشوفوا عليه هاد لا فونكسيون الثانيه واش كرواسونت ولا ديكرواسونت.